السلام عليكم خوتي وحبابي. اليوم غادي نشارك معكم بريوات بالورقة د الروز، كيجيو يا خوتي خطيرين والله الا واعرين، المذاق كيحمق. نمشيو نشوفوا المقادير. السلام عليكم خوتي وحبابي. اليوم جيت نحط معكم بريوات ديال الروز، بريوات بالورقة ديال الروز. كما كتشوفوا خوتي، عندي هنايا القرعه، عندي القرعة وخيزو، هادو غادي نحكهم وغادي ندير فيها الدجاج. انا كنت غندير ال crevettes، ال crevettes بعيد في الفريجير، جبت غير الدجاج. الدجاج غنحكو وملي عليا الصينية غادي نديرها في الماء طايب. ها هو الماء طايب عندي، غنديرها ونخليها على ما نحك هادشي نلقاها وجدت. نغطيها هكا ونخليها. دابا نجيب الحكاكه وندير فاش نحك هادو الثلاث العناصر غادي نحكو. صافي خوتي، هانتوما غادي نحك خيزو هو الاولي. عندي هنا واحد البصله حتى هي ربما نحكها ربما نشربها صغيره. صافي، هادشي اللي غنحتاج. بحال هاد الخيزو غنحكو خوتي في هاد الحكاكه هادي ولا هادي اللي تناسبكم. هادي كتعطيك بزاف، واقيلا ندير في هادي. القيس ديروا قيس اللي على حسب غير ميزان وصافي. انا راني حاطه غير عيني ميزان، غادي ندير غير شويه، ما بغيتش ندير بزاف باش ما نبقاش واحده. هيا صافي خوتي، انا غادي نحكي هذا الخطر، نتلاقى معكم من بعد ان شاء الله. هانتوما خوتي، انا غندير القرعه. القرعة غادي نحاول ناخذ غير داك اللب الفوقاني. خيزو انا ما درتش خيزو كلهم، نقص هادو بارك عليا. هانتوما خديت غير الفوقاني. هانتوما خديت هاد الجهة، ما عرفتش كيبان لكم، انا مع الشعر ديال السرجم كيبان ليش. قلت لكم اخوتي البريوات كيجيو واعرين وزوينين بالخضره والله وصحيين. انتما غتشوفوني شنو غندير معاهم، ما غير شي مواد دسمة معاهم، غير بالخضره والطريف ديال الدجاج كيجيو رائعين. ويعني ساهلين، ماشي صعب، راه ساهلين، غير ساهل، لان الخضرة ما كنطيبوهاش، كنديرو كلشي خضر. بصح غادي نحكيها في هذا الراس هذا، حكيتها في الاخر غطلق لي الماء. ولا عندكم بصله غبرة غيكون احسن. صافي اخوتي، الخضرة ديالنا حكيناها ها هي، هانتوما كي كتشوفوا، عرفتوا اش كيبان لكم؟ راه كيبان لي هادشي الظلام، ها خضرة كي كتجي رقيقه. دابا غادي نحكوا هذا الطرف ديال هذا، نقسمو على جوج. نقدر نحكو. خصكم تحكوه جامد، ما تخليوش يترخى باش يتحككم. شوف انا هذا راه ترخى ليها، ها انتم ها كيتحك. المهم هانتوما خوتي، ها سميتو هاد الدجاج ديالنا حكيناه، هذا هو. انا دبتو هكا بالسكين، هذاك الشتيت كي شاطولي، هاد كي كيجي الخضرة هادي محكوكه، كلشي محكوك. دابا غادي نصوب غير الشعرية الصينية، ندير التوابل هنايا، من بعد نصوب الشعرية. غادي ندير اخوتي شوية ديال الكمون، شوية ديال الكمون غير شوية نقويش باش ما يجيش ديك الطيبة ديالو. صافي هكا غادي ندير شوية ديال الابزار، الفلفل الاسود، وندير الملح على حسب الذوق. غادي ندير الثوم بودره، وإلا عندكم بصل بودر تا هو ديروه، ما عندكمش الثوم بودره حكوا واحد جوج دروس حكوهم. هنا خوتي غادي ندير الهريسه اللي كيبغي الحار، ما غنكثرش منو، يقدروا الدراري يبغيو ياكلو، ندير غير هادي بركة. وغادي ندير اخوتي القزبر والمعدنوس. عندي انا هنا مخلطين، ما يمكن دير غير القزبر، كاين ماشي مشكل، قزبر والمعدنوس. القزبر هو عندي هنايا، ندير شوية المعدنوس، صافي. دابا خوتي التوابل ديالنا نخليوها هكا، ما عرفتش نجيبو هاد الشعرية نشوفوها واش صوبات. صافي غادي نصفيها ونجي. هانتوما خوتي هاد الشعرية ديالنا، الا بغيتو تزيدو زيدو، انا درت غير وحده بغيت زعما تكثر، انا نقطعها هكا. صافي هكا نزيد على الخليط، نزيد على الخليط. صافي خوتي غادي نخلط، انا غنخلط بيديا، كيعجبني نخلط بيدي باش كنتحكم في الخليط مزيان مزيان. والملحه على حسب الذوق، ذوقوا وشوفوا، الا هي هذيك، هي هذيك، ما هي هذيك زيدوا. صافي خوتي الخليط ديالنا هو واجد. دابا غنخليوه نمشيو نجيبو الورقة ونجيبو المسائل حدانا باش نصوبوها. هانتوما خوتي انا عندي الورقة الروز هذه اللي مثلثة، عندي الدايرة وما عرفتش حطيتها، راه تهرسات فوق الزيت، شتي هي تهرس، كانوا ولادي يلعبوا لي بها. عندي هاد المثلثة هذه، عندي هنايا واحد الطبسيل فيه هذا فيه الماء. صافي الحشوه ديالنا ها هي هرسوها، نتمنى ما تكونش كلها مهرسه. ها شش هادو كلهم مهرسين هادو، لا ها هي بغيت تلصقها يديا فازكين وسخت، غنشف يديا. صافي خوتي نهز هادو، يلا بغيت تهرس نحطها هنا. هادو اللي مهرسين نحيدهم، واللي صحاحين نخليهم. شنو غادي ندقدقهم، هادي مهرسه، حتى هادي مهرسه، حتى هادي شي شوية. هنا خوتي بريوات ديالي، الورقة د الروز كنفزقها في الماء وكنحطها في واحد المنديل كيكون حدايا، راكم كتشوفوا واحد الطريف منه. كنفزق دوك الثلاثة والرابعة كنحطها فوق الخشبة، فوق الخشبة علاش كنخدم هكا باش كنجي كنلقاهم واجدين كي كتشوفوا معايا، باش كيترخاو يعني كيبقاو شادين. صافي كما شفتوا كندير العمارة في الوسط، كنقلب عليها هاد الجنب هذا وهذا وكنلويها، ما تحتاج دير لهم لا بيض لا طحين لا والو، كيلصقوا بوحدهم. حاولت ما تخليهاش، شدها مزيان باش ما تلصقش، حيت كتفزقها بالماء لما يعني ما تلقتيهاش هكا زيتها بجوج يديك غادي تلصق لك، ما تبغيش غير تفك، خصك تعاود تلقاها في الماء. ها انتم هادوك اللي مصوباهم مفزقاهم هما اللي كنهز ونعاود نفزق ونحط. الوحدة اللي صوبتها خويت بلاصتها نفزقها ونحطها وعاود نصوب وحده اخرى. ها انتم كندير شوية د الحشوه وكندير هاد الطرف من هاد الجهة والطرف من هاد الجهة، كنلوي وكنبرمها. صافي ساهلين الطريقة. شوفوا حطهم على، كنوريكم راني كنحط على المنديل حيت هما فازكين خصهم ينشفوا. حط الورقة كنفزقها وكنحطها. ها انتم الورقة انا فزقتها، حطيتها الزيت وحده وحطيت وحده. ها بالاقل واحد 3 يكونوا عندك فوق المنديل فازكين. ساهلين خوتي، راه راك شتي بالحشوه، ساهله ماهله ولذيذه. وانتم كتخيروا في الحشوه، تزيدوا وتنقصوا اللي بغيتو ديروه ديروه، باش ما بغيتو ديروا الحشوه ديروها. هنا كنوريكم الورقة شاطلي تبارك الله بزاف. هاد الورقة شريتها بأورو 50 ديال الروز، صوت بها وشاطلي، راه ما عرفتش شحال من حبه تما شايطه. درتهم في هاد الميكا وخبعتهم وصافي، غادي نخبعها بلا فريجير، غير في مكان سخون عادي وصافي. هنا كنحاول نفرقهم باش ما يلصقوش، لان فازكين غادي يلصقوا. هنا خوتي راه كنت كنصور هنايا، هو الكوزينة ضاويه، غير دابا انا دورت التليفون قبل السرجم ضرب فيه الشعا، داكشي جا هذا جا مظلم. هنا خوتي راني سخنت المقله، درت الزيت انا قليله، خصني ندير الزيت بزاف. انا خوتي اول مرة كندير هاد البريوات، الصراحة عجبوني، غير هي ما زيت درت زيت قليله، خصني نكثر الزيت تاعهم فوق منهم. هذا ما كان خوتي، هاد المرة نقدر نديرهم في الفران، نحاول نطرب الزيت. هنا خوتي ها هما وجدوا، هما صراحة بنانين، المذاق كيهبل. غير هما انا قلت لك درت الزيت قليله، خص تكون الزيت كثيرة. دابا نجرب بالزيت كثيرة ولا نديرهم في الفران، بحق المذاق جا كيحمق. هانتي كي كتشوفوا رائعين مقرمشين ولذة كاينه. نوريكم وحده كي جات من داخل. شتي من داخل ما داخلش الزيت، اقسم بالله ما داخل الزيت من داخل، هم على برا. ها شي كيجي راه كلشي كيطيب مع داكشي محكوك، راه كلشي كيطيب. جربوا خوتي الطريقة ولو غير شوية وغادي تبان لكم. هذه هي خوتي الوصفة ديالنا، كانت سهلة ماهله وبنينه وسهله، يعني ما تحتاج لا طيب لا حشوه لا والو، صوبه خضراء. هذا هو الفيديو ديالنا، كنقول خوتي.